السلام عليكم الشباب، جيسبر كو vous allez très bien. دونك اليوم ان شاء الله غنحاولوا نشوفوا واحد السوجي اللي تري امبورطون حتى هو اللي خصنا نعرفوه ونعرفوه كاملين بيان سور، ماشي غير الطلبه ولا لي زومبلويي، يعني كاملين كلشي يعرفوا اللي هو سيكوريتي سوسيال. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نهضروا شويه على سيكوريتي سوسيال، يعني سولون واحد البلان اللي وجدته لكم، يعني نعرفوا يعني نعرفوا شنو هما اولويات ديال السيكوريتي سوسيال، اش خصني نعرف عليها. داكشي علاش غادي نشوفوا هاد البلان سويفون. بالنسبه للبلان غادي نحاولوا نعرفوا اشنا هو سيستيم سيكوريتي سوسيال، نشوفوا اشنا هما لي فوندمون ديال هاد السيكوريتي سوسيال، يعني علاش كيتمركز، اشنو الاهداف ديالو، علاش اول حاجه درنا حنا هاد السيكوريتي سوسيال، شنو يعني شنو الغرض منها. وغادي نشوفوا واحد دو موديل، وهاد لي موديل هادو هما اللي تانسبيراو منهم باش يعطيونا هاد سيكوريتي سوسيال. يعني اولا الموديل ديال بنشمارك وموديل ديال بيفريج. هاد لي دو موديل، واحد سمى راسو موديل داسيرونس سوسيال والاخر موديل دي ناسيونال. يعني هاد الجوج هادو غنحاولوا نعرفوا شنو هما لي برينسيپ فوندامونتو ديال كل موديل، وعلاش كيتمركز، وكيفاش غيجيب الفينانسمون ديال داك الموديل. يعني نحاولوا نرجعوا شويه للتاريخ. دابا غادي نشوفوا لا ديفينيسيون ديال سيستيم سيكوريتي سوسيال. اشنا هما لي سيستيم سيكوريتي سوسيال؟ اولا نعرفوا سيكوريتي سوسيال. بالنسبه للسيكوريتي سوسيال كما قلنا هي اش هما لي زيفور اللي كيديروا شاك انتربريز ولا شاك سوسيتي ولا شاك اورغانيزم باش تبروتيجي لي ممبر ديالها من سيغتان ايفينمون كونتر سيغتان ايفينمون. اشنا هما هاد الايفينمون؟ هاد لي زيفينمون هادو كيكاليفيوهم باغ دي ريسك سوسيو. هاد لي ريسك سوسيو نقدر نعطيكم كوم اكزومبل هما maladie par exemple, l'invalidité, décès ou la chômage ou la مثلا la retraite. دونك هادو هما لي ريسك سوسيو. يعني السيكوريتي سوسيال دارت، يعني التامين الاجتماعي تدار باش يبروتيجي لي ممبر ديال شاك انتربريز ولا اورغانيزم اللي كدير هاد السيكوريتي سوسيال من سيغتان ايفينمون اللي غنقول اللي سموهم الناس دي ريسك سوسيو، اللي شرحتهم لكم باغ اكزومبل المالادي ولا l'invalidité, accident de travail. Fondement de la sécurité sociale. يعني باش نعرفوا لي فوندمون ديال السيكوريتي سوسيال، اي سيستيم كيما بغى يكون عنده لي فوندمون، يعني كيكون عنده الباز الاساسيات ديالو. يعني علاش تكريا السيستيم، يعني شنو هما الاهداف اللي خصنا نوصل لهم بهذا السيستيم هذا. يعني الاهداف ديال اي سيستيم خصهم يكونوا تبناو على هذه القضيه. يعني ملي كنسمع سيكوريتي سوسيال يعني التامين الاجتماعي. اولا الاهداف ديالو كاينين ثلاثه. اولا لونيتي واليونيفورميتي واليونيفرساليتي والاوتونومي سيستيم. كاينين هاد الثلاثه نشرحوا كل وحده بوحدها. لونيتي واليونيفورميتي كنقصدوا بها ان النيفو ديال البروتيكسيون خصو يكون ايدونتيك لكاع لي زانديفيدي اللي كيمثلوا هاد السيستيم. هادي الاولى. بالنسبه لليونيفرساليتي ان هاد لا بروتيكسيون هادي خصها تشمل كاع لا بوبولاسيون ريزيدون. يعني من الاهداف ديالها انها تشمل كاع لا بوبولاسيون ريزيدون، ما تبقاش غير في لي ممبر ديال هاد سيكوريتي. ولوتونومي دو سيستيم ان بيان سور هادي باينه ان السيستيم خصو يكون اوتونوم فينانسييرمون اي حتى لا غوفرنانس ديالو خصها تكون اوتونوم. مثلا خصو يكون عنده مدخل خاص به. هادو هما لي زوبجيكتيف ديال سيكوريتي سوسيال. دابا باش نحطو على ارض الواقع هاد السيستيم سيكوريتي سوسيال خصنا دي موديل اللي شو لاكال خصنا نتبازاو باش نحطو هاد السيستيم. 1880 جا لينا واحد الموديل ديال دوتو فون بنشمارك. هاد دوتو فون بنشمارك 1880 عطانا واحد الموديل. وجا موديل ثاني اللي تبناه ويليام هنري بيفريج 1940. دونك هاد لي دو موديل هادو جوسكا ماتنون يعني البروتيكسيون سوسيال كتاخد من كل واحد.
دونك ان شاء الله في لا سيسيون في لي فاز اللي جايه ان شاء الله غادي نشرح لكم هاد لي دو موديل. دونك تبعوا معايا. دابا بالنسبه للسيستيم بنش ماركين هو الموديل داسيرونس سوسيال. باش تفهم معايا مزيان هاد الموديل هذا تبع. دابا هاد الموديل ندوزو لي برينسيپ فوندامونطو ديالو. يعني اش كيتبنى؟ يعني واحد الموديل ضروري خصنا نبنيو على واحد الحوايج باش نسميوه موديل. داكور. هاد الموديل ديال بنش ماركين داروا على 4 ديال المبادئ. هاد المبادئ هادو اول حاجه تيقول لك انه دار واحد لوبليغاسيون على لي سالاري انهم ينخرطوا في واحد الريجيم سماه ديال البروتيكسيون سوسيال. و تيقول البرانسيب الثاني ان هاد الريجيم ديال البروتيكسيون سوسيال خصو يكون كيتجرى باش بواحد لورغانيزم خصو يكون اوتونوم. هاد لورغانيزم خصو يكون اوتونوم. شنو هي اوتونوم؟ يعني اوتونوم فينونسييرمون، واللي تيتبريزونطاو فيه لي زاسيوري و لي زومبلويور. فيه هاد الجوج هادو هما اللي كيتسموا لي بارتنير سوسيو. والمبدا الثالث ديالو هو ان اي واحد افيلي، اي منخرط في هذا عنده الحق انه يستافد من البريستاسيون الا كان عنده واحد الاقتطاع ديال لي كوتيزاسيون نقطعوه مناش من الصالير ديالو. يعني كيستافد من لي بريستاسيون الا كان عطى دي كوتيزاسيون تقطعوا ليه من الصالير ديالو. والمبدا الرابع كيعتمد على اش؟ على ان الفينونسمون ديال هاد لورغانيزم اللي هي اوتونوم منين خصو يجي؟ اولا كيجي من لاسيوري ومن لومبلويور، عاد كيزيد ليطا. يعني لاسيوري يعطي شويه، اللي مخدمو يعطي شويه، وليطا حتى هي كتعاون. دونك هذا هو السيستيم. هما لي 4 لي غران برينسيپ ديال السيستيم بنش ماركين. دونك باش نفهموه ضروري نفهمو السيستيم ديال بيفريجين. دابا غادي ندوزو نهضروا شويه على لو سيستيم ديال بيفريجين. وهذا السيستيم ديال بيفريجين سما موديل دي ناسيونال. علاش ناسيونال؟ حيت هو كيشد هاد لا بروتيكسيون سوسيال كيوسعها، ما كتبقاش غير في لي سالاريي. يعني ما كتبقاوش غير في الناس الشغيله او الناس اللي خدامه، مي تيقول لك ان هاد البروتيكسيون سوسيال خصها تكون للجميع. لو كيعتمد على لو بوفوار بيبليك انه بامكانه ياسيري واحد سيرفيس ناسيونال غراتوي. يعني اول حاجه كيعتمد عليها هذه اللي هي تري امبورطون، هي انه بغى واحد الريجيم كيعتمد على 3 دي شوز. اولا كما قلنا لونيفرساليتي ولونيتي ولينوفورميتي. اش كيقصد هو باليونيفرساليتي؟ هاد اليونيفرساليتي راه في كل بلاصه عندها معنى، يعني خصنا نفهموها كل وحده بوحدها. اليونيفرساليتي عنده في هذا الريجيم اش كيقصد بها؟ كيقصد انه كل انديفيدي من هذيك المنظومه اللي ساكن خصو يستافد من اي بريستاسيون، سواء الشوماج سواء مالادي سواء، يعني خصو يستافد منها. هذه هي اليونيفرساليتي بالنسبه لي. بالنسبه للونيتي كيقصد بها انه خصو يكون واحد لورغانيزم ايطاتيك اللي كيتكلف بلا جيستيون ديال هاد لي بريستاسيون. اما بالنسبه لليونيفورميتي اش كيقصد بها؟ انه شاك بينيفيسيير من هذا الريجيم خصو يكون عنده واحد دوغري دي انديبوندامون دو سون ريفوني. يعني ما يكونش متعلق باش لو ريفوني ديالو، مي خصو يكون متعلق اون فونكسيون دو سي بوزوان، يعني على حساب الحاجيات ديالو. خصو يكون هاد ليد سوسيال اللي راه يسميوه هما ايد سوسيال. وكيزيد عاوتاني كيقول لك ان هاد الريجيم هذا باش غنفينونسيوه بحالو بحال جميع القطاعات اللي كاينين، باغ اكزومبل من لي طاكس و لي زامبو.
يعني لي طاكس ولي زامبو اللي كيتخادو يعني كتشدهم الدوله هادوك هكا باش غيسميه هو كراتو. بحال قلتي دابا الدراسه العموميه وهذيك يعني الريسك داكشي ملي كيتقاد لي طاكس ولي زامبو هو تيدخل هاد بروتيكسيون سوسيال من هاد الوجهه. وختاما وصلنا دابا للختام. صراحه كاين ما يتقال في هذا الموضوع هذا، ما بغيتش نطول، كنتمنى خديتو لي دي جينيرال هكا باش من كما قلت لكم باش ما يعياش بنادم. كنتمنوا انكم فهمتوا معنا شويه، ولكن بواحد شويه د الريشيرش في يوتيوب جوجل دابا كلشي موجود، تلقى لي ليميت ديال شاك ريجيم علاش تبازا وفينا الدول اللي بداو به. لانه كما قلت لك يعني كتشوف شويه التاريخ لان باش هكا تعرف بروتيكسيون سوسيال منين جات. يعني هادو هما اللي منين جاو من الحروب، بداو حروب خلاو الناس تفكر كيفاش تفكر يدير هادشي هذا. دونك واحد شويه لا ريشيرش راه شوف، راه ما تسناش اي واحد غيعطيك كلشي دقه واحده غتصنت جوج فيديوهات ثلاثه، نو خصك تقلب باش هكا كتكون اللمسه ديالك. دونك هادشي اللي كاين في هذه الحلقه ان شاء الله. وكما قلت لكم ان شاء الله غادي نمشيو في هذه البروتيكسيون سوسيال. وكنشكركم بزاف انكم قدرتوا توصلوا معنا حتى لهنايا، وميرسي بزاف وشكرا على تتبعكم. وما تنساوش تابوناو عندنا في لاشين الا عجبكم هادشي بيان.